استاذ كبير، شو فهمت من قصايد؟ وين تشوف انت؟ والله عظيمة قصايده، كلها معاني وعبر، بس بدك مين يفهم. هي معاني وعبر يا رامز، شو فهمت انت تشوف؟ لك شو بدي افهم؟ قليلي انت كمان. هلا نحن بنفهم قده كنجي؟ ما بدنا نفهم قده، بس بدنا نفهم عليه.